اش بغيت نقول لكم؟ الله يهديكم، الله يهديكم، والله الله ياخذ فيكم الحق من الاخر. تابعين غير les comptes، حاضين غير les comptes، تشفروهم لعباد الله. ما عندكم لا خدمة ولا ردمه، غير تشوفوا ال compte طالع واحد شوية تمشيو تديوه تشفروه بهذا المصطلح هذا. سيروا خدموا على راسكم، طلعوا les comptes ديالكم من راسكم. ها نتوما كاع شفرتوا واحد ال compte، اش غتصوروا منه؟ ما غتصوروا منه حتى شي حاجة. شفرتوه، ديتو غير الحرام، ما ديتو حتى شي حاجة. بان لكم الفيسبوك طالع فيه شي مليون ديال المتابعين، راه ما فيه حتى شي حاجة. تبعتونا في القناة كل ساعة نتوما كنتحاربوا معاكم، كل ساعة نتوما كديروا ال signal. ال signal لاش؟ راه الفيديوهات ديالي. الانستغرام حتى هي تبعتوها، كل ساعة كنتحاربوا معاكم رجعوها ما كبيرة كاع. التيك توك كذلك ومثال. مالكم على هذا السم وعلى هذا الحقد هذا اللي فيكم؟ سيروا خدموا على روسكم، سيروا ديروا شي حاجة. انا راه اصلا هذا الفيسبوك ما كنتخلص منه، الانستغرام ما طالعش باش نتخلص منها، تيك توك راه غير كندخلوا نطلعوا الفيديوهات وصافي، وراكم عارفين الفيديوهات ما كيتخلصوش عليهم الناس. سيروا الله يهديكم، راني معاكم حروبات.